نودكم اليوم ب plat بنين ممكن ياسر يشيخ عليه عائلة كاملة، وال base نتاعو هو عجينة البطاطا. 5 ولا 6 كعبات بطاطا متوسطين، نصمتهم في شوية ماء وملح وكركم حتى لين يطيبوا بالكدا. نرفسهم، نفوحهم شوية ملح فلفل أكحل، نخلي شوية فراغ في الوسط، نحط فيه عظمة نركضها بالكدا ومن بعد نخلطها مع البطاطا. توا باش نزيد ال chapelure بشوية بشوية حتى لين نتحصل على العجينة متماسكة. حطيت 3 مغارف كبار chapelure، حسيتها مزيت طرية شوية، زدتها 2 مغارف اخرين كبار حتى لين ولات لي متماسكة بالكدا. نجيب اي طبق يدخل ال four، حطيت عليه هنا شوية كريمة طبخ، تنجموا تحطوا sauce tomate والا sauce béchamel. حطيت الدوائر هذوكم تاع العجينة تاع البطاطا، حاولت نعمل لهم شكل كيما شفتوا، غطست ال ramequin في الفارينه، حاولت نقعورهم شوية من الوسط، اما راهم من المستحسن تقعروا بيديكم تجيكم حتى احلى وازين. وحطوا الحشو اللي تحبوا عليه الكل. انا حطيت شوية لحمه.